المهم اطلعوا برك معنا في ال live باش نبداو على بركة الله، نوري لكم المنتوجات اللي دخلت، وماشي غير ميلتي سمارت، عندنا même سوناشي والميلتي سمارت. Surtout خاوتنا اللي كانوا دومونداو سيشوار وبروسه تاع séchoir électrique، بروسه électrique والبابيليز، surtout البابيليز. شنو هذا؟ هذا عاد تاكدي منه، مانيش. إيه؟ لمن؟ عاد حسبي ايه، حسبي غير 1000 raquettes بركة. ايه. اوكي، 1,600,000 صافي، حسبي غير 1000 raquettes. وهذا الزوج. عايز كده خليهم عندي. هذه هي خوتنا، طلعوا برك معنا. نهاركم مبروك، شكرا ام ماريا، نهاركم مبروك تيتانيت، ومرحبا بكم خوتنا هنايا في بازار حفيد الرحايا. قبل ما نبدا، الامهات راهي دخلت ال chariot تاع الخضره، راهو دخل 240 الف، بالك ما على بالكم شو ولا راهي كاينه. مرحبا بكم، واللي حاب يجي كي ما يكونش كاين الغاشي، راه ما كاينش الغاشي، تقدروا تجوا اليوم، يعني دوكا تقدروا تجوا دورو à l'aise، ما كاش كاع اللي يديرونجيكم، ما ديروا la chaîne ما والو. واش عندكم جديد؟ bon، نبداو الجديد اللي هو séchoir la marque ميلتي سمارت. واش فيه هاد السيشوار؟ هاي لك، فيه deux vitesses، فيه 2200 واط، دار 290 الف. او هاوليك كيفاش داير في ال bleu nuit بال doré. même اللي عندهم محلات تاع الحلاقة تاع رجال يقدروا يستعملوا، parce que la couleur bleu nuit بال doré. عندنا هاد البروسه électrique كيف كيف la marque ميلتي سمارت، دارت 260 الف. هاليك الخيط تاعها فيه متر و80، يطلع السخانه تاعو 230. هذه هي، هذه بروسه تاني هايلة بزاف، surtout البنات ولا لبناتكم اللي عندهم شعرهم مرطب، يعني ما يسحقوش lisseur. lisseur كيما على بالكم lisseur بزاف بزاف يكسر لك كامل شعرك حتى ولو كان يكون شباب. يعني هذه في بلاصة lisseur، surtout كي يحبوا زعما يخرجوا من الدوش ينشفوا شعرهم، ما يحبوش الحس تاع السيشوار، هاي لك غير بهذه تمشطي وهي تنشف لك هكا. خياتي انا personnellement نحب هذه، نحب هذه. lisseur مليح للمناسبات، والسيشوار ثاني الحس تاعو ما نحبوش. المهم نحبوه المناسبات وكامل، بصح هذه تاع دايما، هذه تاع الدوش، تاع تنشفي شعرك باش ما تمرضوش ب la grippe. كيما على بالكم يعني دوكا رانا في واحد ال moment، واحد la saison، تخرجي من الدار يضربك الهواء. الاخت اللي شريت من عندكم بزاف حوايج، منهم ايزيس وصابون liquide، خلصتهم وما درتوهم ليش في طفله في ال sachet. شيماء عايمه، ارواح ديهم اختي، يكونوا مازالوا هنايا، سخفتونا. الله يبارك، يسلمك، مرحبا بكم. والبابيليز، بابيليز الخياتي اللي دومونداو البابيليز، حاجة شابه، حاجة solide، ماشي هذاك البابيليز تاع 30000 و 60000، هذا بزاف شباب، la bonne qualité، وهديه تاعو طويلة، يعني يخدم لك très très bien الشعرة تاعك. Surtout البنات اللي يخدموا حفافات وكامل. Je suis comme ça. نهاركم مبروك اختي سلمى، راح نزوركم عن قريب ان شاء الله. الله يبارك، شكرا، مرحبا بك في اي وقت، انتي والعائلة تاعك، la famille، الجيران، مرحبا بكاع المتابعين تاعنا هنايا في بازار في اي وقت، جوزوا لعندنا وتشرفونا بالحضور تاعكم. نروحوا للسوناشي، سوناشي اللي هبل الغاشي، سوناشي ثاني meilleure marque وغنية يعني تعرف، يعني ما يشقاش نشكرها لكم. سوناشي انا pour moi séchoir و lisseur ولا حديد، هادو ما يدوهم العرايس تانيت. العروسة كي تكون تجهز ويخصها séchoir و lisseur تروح direct تشري سوناشي parce que meilleur. انا pour moi ثاني هذا بزاف مليح، راني مخبيه lisseur، séchoir، سوناشي، بصح خممت ندي بروسه تاع ميلتي سمارت، واحد ينوع ويديكوفري صوالح ويديكوفري ماركات، كل واحد شي يعجبو، كل واحد شي حاب يشري. حنا ما علينا غير نوفر لكم مختلف الماركات ومختلف السلع والبضائع. هذا راه فيه 2000 واط، فيه 2 years، عامين garantie سوناشي، فيه زوج هادوما les supports، وش فيه تاني؟ 2000 واط، deux speed، deux vitesses. Les couleurs، عندنا les couleurs مختلفة، وعندنا تاني اسمها tondeuse. هذه tondeuse كي شغل شريت حانوت تاع حلاقه، هذه tondeuse كي تشريها كشغل شريت حانوت تاع، كشغل شريت حفاف به بالحانوت تاعو. تحياتنا لكاع الحلاقين، même الحلاقين يسحقوها خويا العزيز، même واحد débutant زعما هذاك وين بدا في الموهبة تاع الحلاقة، يعني هذه روعه. علاش؟ Parce que سوناشي premièrement. حاجة deuxième parce que تجي بال support تاعها كيما راكم تشوفوا هنايا في l'emballage. هاي لك تجي هكذا، فيها سبعة في واحد. عندك tondeuse وحدة rechargeable، فيها support هذا واحد، عندك هذا زوج شغل يخدم rasoir، عندك هذا deuxième يخدم zéro virgule وكامل، عندنا هذا حاشاكم تاع الودنين، تاع النيف، هكذا تاع صوالح وين ما يتلحقش tondeuse، وعندنا المشاطي هنايا هكا. خياتي وخوتنا، 360 الف هذه. انا pour moi c'est la meilleure tondeuse في سوناشي. هاي لك علاش؟ parce que فيها كلش، تسمى ما تبقاش تحوس tondeuse وحدها تاع ال zéro، tondeuse وحدها تاع ال normal، tondeuse وحدها تاع اللحيه. هذه فيها كلش une fois pour toutes. هاي لك آلة تشذيب شعر الرمش والأنف والأذن ورمش العين، آلة حلاقة صغيرة، مشط للشعر، آلة حلاقة كاملة. 360 ألف، تتهنى ما تزيدش تحوس على tondeuse. هكا خوتنا، مرحبا بكم كاملين وين ما كنتوا في بازار حفيظ الرحايا اللي متواجد في حي اولاد حنش، بلديه مفتاح، ولاية البوليده. صباح الخير الاخت، متوفر مجعد الشعر ايزو؟ دوك نشوف لك الا كاين. اختي، machine à laver automatique كاينه في الرايلان؟ oui، كاينه في الرايلان، فيها 10 سنوات ضمان و la couleur في ال gris كيما تحبوا نتوما. اختي، كاين congélateur LG؟ لا لا، عندنا congélateur ايريس راهو promotion 4 ملايين و800 بعد ما كان 5 ملايين و500. رمزي رمزي، وين المحل؟ خويا، المحل تاعنا في حي اولاد حناش، بلديه مفتاح، ولاية البليده، قدام l'autoroute شرق غرب. مرحبا بكم كامل وين ما كنتوا وفي كل الاوقات. السلام عليكم، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في live جديد مع سلعه جديده. ما تنسوش ال partage، ما تنسوش تبارتيسيبيو في ال concours ولا في المسابقة اللي رانا دايرينها، عمره لشخص، ما بقاش بزاف ونعلنوا عن الفائز. السلام عليكم، تهلاو في روحكم.